تدور أحداث الفيلم حول أختين، الأولى اسمها إيفا والأخرى نيل. تعيش الفتاتين في منزل بعيد مع والديهن. إيفا راقصة طموحة، وأختها نيل تعشق قراءة الكتب الذكية وتتطلع إلى قبولها في مدرسة رابطة اللبلاب. المنزل مليء بجميع أنواع الكتب لأنهم يعيشون بعيدا عن المدرسة، لدرجة أن الأب يجمع كل أنواع كتب المساعدة الذاتية والتي تعطي الهدوء والتحفيز لقارئها في أوقاته العصيبة. في أحد الأيام يقرأ الأب مقالا في الصحيفة، وفي نفس الوقت على التلفزيون تظهر أخبارا عاجلة يظهر فيها انقطاعا هائلا في التيار الكهربائي على طول الساحل الغربي. لم يمضي وقت طويل على الأخبار العاجلة وانقطع التيار الكهربائي في المنزل بأكمله. ومما زاد الأمر سوءا، نيل تفقد الإشارة على هاتفها وتذهب لتأخذ مصباحا يدويا من السيارة. لسوء الحظ، بعد أن فتحت صندوق السيارة نسيت أن تغلقه بشكل صحيح. يؤدي هذا إلى إضاءة مصابيح السيارة طوال الليل، مما يؤدي إلى استنزاف البطارية. في صباح اليوم التالي، وبينما كانت الأسرة تستعد للذهاب للحصول على الوقود، وجدوا أن السيارة لا تعمل. وهكذا يبحث الأب عن بطارية احتياطية، وتقوم نيل على الفور بتشغيل الراديو للاستماع للأخبار. يذكر المرسل أنه بسبب الطوارئ تم إغلاق محطة الطاقة المجاورة. عندما يحاولون تشغيل سيارتهم، يبدأ الراديو ببث شائعات بأن مجموعة من الإرهابيين يحاولون الاستيلاء على محطة الطاقة، ويبدو أن 300 مليون شخص يعيشون الآن بدون مولد احتياطي للطاقة. كما تنصح الحكومة الجميع بالبقاء في المنزل والحفاظ على الموارد. والأسوأ من ذلك أنه بعد عدة أيام قليلة ماتت كل القنوات الإذاعية بشكل رسمي. بعد 10 أيام لا توجد طاقة حتى الآن. ولكن في ذلك اليوم بالضبط تخطر للأب فكرة. يستخدم الأب الماكر منشار الأشجار لتشغيل السيارة. لا تنسى الاشتراك في القناة للمزيد. بعدها تنتقل العائلة إلى المدينة لإعادة تخزين المؤن الغذائية، وفي الطريق لاحظوا مدى هدوء المنازل التي يمرون بها. علاوة على ذلك نفد الغاز أيضا من محطة الوقود التي مروا عليها. عندما وصلوا إلى محل بقالة كانت معظم الأرفف فارغة، والموظف اسمه ستان ويحمل بندقية. يبدأ بالكلام ويقول أنه خلال هذه الأزمة تعرض المتجر للسرقة من قبل الكثير من الناس، لكن الأب يطلب من ستان اقتناء بعض الأشياء، ويبدأ بالسير عبر الممرات مع البنات. يشترون بعض الأطعمة و5 جالونات من الغاز. في وقت لاحق عندما يقومون بتحميل مشترياتهم في السيارة، أهداهم ستان صندوقا من العناصر مجانا، وسألهم عما إذا كانوا يخططون لمغادرة المدينة، لكن الأب قال إنهم سيبقون. كانت إيفا تهيئ نفسها في تمارين الرقص للتحضير لاختبار وطني. في هذه الأثناء تذهب نيل لرؤية صديقها إيلاي في حفلة، وأحبت نيل كل لحظة قضتها مع إيلاي. في الليل يمر الأب على البنات للعودة إلى المنزل. عندما يمروا على الغابة في طريقهم يصادفون سيارة مسحوبة أمامهم، بداخلها رجل ويصرخ من الألم. يخرج الأب لمساعدة الرجل المسكين، ولكن بدلا من ذلك يخرج رجلين مسلحين ولا يبدو عليهم الود، لذا يتراجع ويركب السيارة ثم يستأنف رحلته للمنزل، ولا يعرف ما يفعله الرجلين هناك. عند وصولهم كان وقود السيارة فارغا تقريبا. في اليوم التالي علمنا أن الأسرة ستقضي أسابيعها القادمة في العيش على الإمدادات التي حصلوا عليها في ظل انقطاع التيار الكهربائي وغياب الأخبار على الراديو. يشك الأب في أن المجتمع قد يكون سقط في الفوضى، ويعلن أنهم لن يتوجهوا إلى المدينة. يعتقد أنهم قادرين على العيش بمفردهم بهدوء. بعد كل شيء لديهم دجاجات وحيوانات ونباتات برية في الغابة للتغذي عليها، ومع ذلك تعترض نيل لأنها تريد أن ترى صديقها إيلاي. في نفس اليوم توجه الأب للغابة قصد قطع الأشجار من أجل الحطب، لكنه فجأة تنزلق السلسلة من المنشار وتقطع فخذه. صرخاته من الألم لا تمر مرور الكرام، ثم هرعت ابنتيه على الفور لرؤية الحادث المؤلم لهن. قامتا بلف الحزام حول فخذه لوقف النزيف، ويمكننا أن نرى بأنه فقد الكثير من الدم. تطلب إيفا من والدها أن يتوقف عن الحديث، وطلب من الفتيات الاعتناء ببعضهن البعض وحب بعضهن. استلقوا بجانبه حتى الليل، وبحلول تلك اللحظة كان الأب قد نزف حتى الموت، ولم يترك لهن خيارا سوى البكاء والحزن على روحه العزيزة. في الصباح
وضعن جسده للراحة، وكلاهما حزين جدا على ذلك، وتذكروا والدتهن التي توفيت وهما في سن الطفولة، وبعد ذلك كان والدهما كل شيء بالنسبة لهما. الآن أصبحن يدعمن بعضهن البعض ويعودن إلى المنزل لتنظيف أنفسهن. إنهما غارقان في الدموع لأيام كثيرة، لكن الوقت سيمنحهم الشفاء عاطفيا. نتخطى ذلك بشهرين، والآن تعلمت الأخوات قبول موقفهن على الرغم من أنهن يتذكرن كل لحظة مع والدهن. لقد تعلموا أيضا كيفية البقاء على الحياة من خلال تقنين طعامهن. في ذلك الصباح يأكلن البيض من الدجاج الذي يملكونه. سئمت إيفا من نقص التكنولوجيا، وأخذت 5 جالونات من الغاز لديهم، وتقترح على نيل تشغيل المولد حتى يتمكنوا من الحصول على الكهرباء لبعض الوقت لمشاهدة مقاطع فيديو والديهما. لم تقبل نيل لأن الأمر يتطلب جالونين فقط للذهاب إلى المدينة وجالونين للعودة، إذن يجب أن يحتفظن بالوقود لحالات الطوارئ. في النهاية تستسلم إيفا بازدراء، ولا تتحدث الأخوات لبقية اليوم. في صباح اليوم التالي استيقظت نيل لتجد كل الدجاجات قد اختفوا، ربما أكلهم الثعلب. مع عدم تواجد الدجاج فلا يوجد بيض للأكل. تقوم نيل بتحضير صلصة الحبوب والباربيكيو لوجبة الإفطار. للأسف في ذلك اليوم ما زالت إيفا غاضبة منها وترفض الكلام. في المساء تستيقظ نيل لتجد إيفا ذهبت من جانبها، فتخرج وتبحث عنها في الغابة. ما أثار رعبها إنها تسمع صراخ خنزير بري، وأكملت البحث عن أختها بحرقة. لحسن الحظ كان مجرد كابوس توقظها إيفا وتعانقها لتهدأ. عند رؤية أختها تبكي تدرك إيفا أنهما لا يستطيعان القتال مع بعضهن، لأنهما بحاجة لبعضهما بشدة. وجدت نيل بيضة لطيفة وأكلتها على الفور لأنها بحاجة للأكل. عندما اكتشفت أختها ذلك كانت غاضبة لأنها توقعت أن تشاركها نيل على الأقل، لكن فجأة قاطعهم طرق على الباب، ما دفع نيل لالتقاط بندقية والدها. كما اتضح كان إيلاي صديقها والذي لم تراه منذ فترة. يعترف إيلاي أنه تائه في الوقت الحاضر، ويسأل عما إذا كان يمكنه البقاء ل1 أيام. ترحب به نيل بالطبع، ويقضون وقتا مع بعضهم خلال الأيام القليلة المقبلة. في الصباح تأخذ نيل صديقها إيلاي لتريه مكانها في الغابة. إنها شجرة كبيرة مجوفة يمكنهم العيش بداخلها كالبيت. نعلم هنا أن وجود إيلاي يغضب إيفا التي تعتقد أن إيلاي يساعد في جعل طعامهن ينفذ بشكل أسرع، وتذكرها أيضا بعدم التورط في إنجاب طفل. تؤكد لها نيل ألا تقلق بشأن ذلك. في اليوم التالي يكشف إيلاي عن سبب مجيئه كل هذا الطريق لرؤية نيل. إنه يريد أن يتأكد مما إذا كانت تحب حياته، والآن بعد أن أصبح متأكدا يطلب منها الذهاب معه إلى بوسطن، لأنه سمع أن هناك مجتمعا فاعلا به كهرباء ووظائف. نيل متحمسة للذهاب، ولكن عندما يبلغون إيفا بخططهم تحثهم إيفا بالبقاء مجموعين، وتقول إن الذهاب لبوسطن لمدة 8 أشهر أمر محفوف بالمخاطر، والأمر برمته مجرد إشاعات. عندما يتوادعان الأختان في اليوم التالي تبكي نيل وتقول إنهما العائلة الوحيدة التي لدى أي منهما. تخبرها إيفا أن كل واحد منهما اتخذ قراره الخاص ولا يقع اللوم على أحد. بعد أن تنفصل الأخوات كل في طريق تحاول إيفا أن تقتل الوقت بالرقص، لكنها سرعان ما تشعر بالإحباط لأنها مستاءة من مغادرة أختها نيل. في هذه الأثناء قررت نيل وإيلاي الاستراحة طوال الليل، لكن يبدو أن نيل تدرك أنها لا تستطيع ترك إيفا بمفردها بهذا الشكل. قال لها والدها أن تعتني ببعضهما البعض، فكيف لها أن تترك أختها وحيدة؟ في الصباح أخبرت إيلاي أنها تريد العودة. يتفهم إيلاي هذا، ولكن من المهم له أن يجد ما يبحث عنه، لذا قد ذهب بمفرده. تعود نيل بحماس إلى المنزل وتعانق أختها، كلاهما سعيد بلم الشمل مرة أخرى. بعد 6 أشهر من انقطاع التيار تجد الأختان كتابا عن النباتات البرية وتغامرن بالسير في الغابة لجمع البذور. إنهن يجمعن التوت والخضروات حتى يتمكنوا من جمع احتياطي غذائي. حتى الآن نفد أيضا ورق المرحاض، لذلك لجأوا لاستخدام ورق الأشجار للمسح. في تلك الليلة كانت نيل في مزاج جيد، لذلك فتحت الأخوات زجاجة خمر، وقررت أخيرا استخدام بعض الغاز لتشغيل المولد لفترة قصيرة.
مع تشغيل الكهرباء في المنزل يصنعن الفشار في الميكروويف ويبدأن في مشاهدة مقاطع الفيديو القديمة عندما كان والديهم على قيد الحياة. في وقت لاحق خلال الليل تبدأ إيفا بالرقص على الموسيقى، وفجأة مات المولد مرة أخرى. بمزاج جيد في الصباح ذهبت نيل لجلب بعض التوت البري، بينما تبقى إيفا في المنزل لتقطيع الحطب عندما يقترب منها رجل فجأة. اتضح أنه ستان من المتجر، يقول إنه يسير قليلا في الجوار، وأخبرته إيفا أن والدها يبحث عن الحطب في مكان قريب لأنها تعتقد أن الرجل يتصرف بشكل غريب. ومع ذلك عندما تكون إيفا غافلة يندفع ستان إليها ويبدأ في انتهاكها بينما تصرخ من الألم. للأسف نيل غير موجودة لتقديم المساعدة. بعد ذلك يأخذ ستان عبوة غاز من المنزل ويأخذ سيارتهن ويقلع بها. عندما تعود نيل أخيرا ترى أن حالة إيفا سيئة للغاية، لذا فهي تساعد إيفا وتعتني بها. إيفا مصابة بصدمة نفسية تتخذ خطة بديلة لمنع نفسها من الحمل، بينما تقضي نيل الأيام القليلة التالية في تحصين المنزل عن طريق الألواح الخشبية. وبعدما رأت كيف أن إيفا لا تزال تعاني من الصدمة بعد فترة، تحاول نيل تشجيعها باستخدام المزيد من الغاز لتشغيل المولد وتشغل لها الموسيقى. للأسف لم يعمل ذلك للتخفيف عن أختها. بعد شهرين علمنا أن الأخوات لم يغادرن المنزل منذ حادث الاعتداء عن إيفا، وبما أن طعامهن قد نفد عمليا تحفر نيل في الأرفف والخزائن حتى تعثر على ملاحظة من والدهما. عند رؤية هذا طلبت بحماس من إيفا أن تخرج من المنزل ليقرأن تلك الرسالة، لكن لخيبة أملهن لم يجدوا سوى البذور والتي قررت نيل زرعها. وأثناء ذلك تحاول رفع صخرة ضخمة، ولكن بدلا من ذلك ينتهي بها الأمر بانزلاق غضروفي في ظهرها وتصرخ من الألم. ولمساعدتها تضطر إيفا للتغلب على صدمة الخروج من المنزل وتسرع لمساعدة أختها. وبعد عودتهن للمنزل تنهار إيفا بالبكاء وتعترف بأن رؤية منطقة تقطيع الأخشاب تصيبها بالصدمة وتذكرها بما حدث لها مع ستان. تحتضنها نيل وتنام الأختان بجانب بعضهما. في الصباح تبدأ إيفا بالتقيؤ في الحمام، وبعد بعض البحث يكتشفون أنها حامل. تقترح نيل أن يجهضوه، لكن إيفا تصر على إبقائه. ننتقل الآن إلى 7 أشهر بعد ذلك. كانت نيل تقرأ كثيرا عن الحمل وتلخص لأختها وتقول لها أنها بحاجة إلى الفيتامين B12 حتى يولد الطفل بصحة جيدة. لسوء الحظ ذلك الفيتامين يوجد فقط في منتجات الألبان واللحوم، لذلك تجبر نيل على تجربة حظها في الصيد. إنها تضع نفسها على غصن شجرة وتطلق النار على خنزير عابر، ولكن نظرا لأنها لم تطلق النار من قبل فإنها لم تتوقع صعوبة الضربة التي ستشعر بها عند الإطلاق، مما تسبب في سقوطها. لحسن الحظ هي بخير، ثم أكملت إنهاء حياة الخنزير. في ذلك المساء تتغدى الأخوات على وليمة الخنزير والتوت البري، عندما تلتقط إيفا رائحة الدخان في الهواء. بعدما خرجوا احتملوا أن هناك شخصا يخيم في مكان قريب، ثم عادوا وأغلقوا مداخل المنزل. بعد فترة وجيزة هطلت أمطار غزيرة في تلك الليلة وأعقبتها عاصفة شديدة. ظلوا على هذا النحو لعدة أيام. في الصباح استيقظوا على صوت ضربة قوية في الخارج. حملت نيل البندقية على عجل لتكتشف أن الصوت جاء من السقف المنهار. وفي النهاية تبدأ إيفا بالشعور بانقباض، مما يشير إلى ولادة طفلها. وفقا لكتاب تقرأه نيل قد يستمر الانكماش لساعات، بينما يستمر بيتهم في الانهيار كل ثانية. ولضمان ولادة آمنة تذهب نيل وأختها للغابة وتوجهنا إلى منزل الشجرة الذي اعتادت نيل الذهاب إليه. هناك تساعد إيفا وهي تلد، ولحسن الحظ يولد الطفل بصحة جيدة. الأخوات ينتظرن العاصفة حتى صباح اليوم التالي بينما يحتفلن بالمولود الجديد. عندما يعودون إلى المنزل يكون قد انهار أكثر، ويكتشفون أن العفن الأسود ينمو في جميع أنحاء السقف، لذلك لم يبقى المكان آمنا للبقاء فيه. فجأة تأتي إيفا بفكرة مجنونة، تأخذ ما تبقى من الغاز وتقترح إحراق المنزل، لأنه إذا بقوا هنا يمكن أن يأتي ستان أو أصدقاؤه للبحث عنهم مرة أخرى.
ولكن إذا تركوه ببساطة يمكن لشخص آخر الانتقال إليه والعيش فيه، ولا يريدون ذلك بالطبع. لكن إذا أحرقوه وعاد ستان في وقت آخر فسيعتقد أنهم ماتوا، لذا سيكونوا أكثر أمانا. على الرغم من أنها مرتبكة في البداية، وافقت نيل على الفكرة، لكنها تأخذ وقتها في حزم أشيائها والمتعلقات العائلية القيمة أولا. عندما يحل الليل تستعد الأخوات للمغادرة، أشعلوا النار في المنزل وشاهدوه يحترق. في هذه المرحلة سوف يتعلمون العيش بنفس الطريقة التي كان الناس يعيشون بها منذ قرون. ينتهي الفيلم بدخولهن للغابة وإقامة معسكر لقضاء الليلة العاصفة. إذا أعجبك الملخص لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لرؤية المزيد.